هذني مالاتها خطيه وانطيها هذني. ها قومي وديهن لها وتعاي بسرعه. تعال كرار. وين صمد؟ ودي ذني وتعال. هاي الامير، وقف لي. هاي الامير وذني الجقاير تعطيه الامير اثنيناتهم، وتعطيه هاي الكيكه. هاك قوطيه بس، لا طيب وطل احسن. هاك الطيب وطل وذني وديه اياه. امشي هاك. لا هاي عنده شو اسمه، اعطيته بطل، بعد ماكو قوطيه. امشي تعال انت كرار، انت حصتك هذا البطل وهاي البهارات. هاك هذا البطل، ما يشوفونك عمي بعيدين. هاي البهارات لك وهذا المعسل لك وهاي الكيكه لك وهاي واحد لك وهاي الروبه. ترى هاي الروبه نوعية زينه، حطها بالمجمده. يلا روح. وهذا التمن، يلا هذا التمن ابو العرب رايح. يلا. هذا احسن من ذاك. ها ابو العرب رايح حسين بويا. يلا بعد يا ما ماخذ حصة. صبروا لي ابو قنبلتي، صبروا لي. هسه بعد من ما ماخذ؟ هاك هاي كاكو واحد لك. ما يجمع. هذا يلا هاك هاي بعد وحده لك. امير طيتي ها قوطيه. تعالي هاك طي بعد من هاي، هو هم يحب القوطيه. هاك طي ذني ودي هي هاي، ودي له قوطيه وتعالي هاي قوطيه لك. يلا هو يحب القوطيه ويحب البطل، بس القوطيه يحبها اكثر. يلا بعد لثير، هذني لثير. يلا شو ذني بساع خلصن الحلويات عليكم والله، ذني مبينات شو بساع خلصن، حتى انا عصير ما لحقني. هاي ليش ما بين بركة عليك الله بنات؟ هاي ليش ما بين بركة؟ هاي قدامكم انا اشتريتي، ليش ما بين بركة؟ ها حتى عصير ما زاد والله. شو هاي ما بين بركة ليش؟ يلا وين رحتوا؟ علاوي صيحي لي، علاوي روحي صيحي له، خلينا حطي له ذني العلاوي. هاك حطي ذني وحطي هذا الاندوم اثنين. هاك وديك اياه، وديك اياه ذني اثنين، خليهن يم راسه وتعاي وتعاي ذني حطيهن يم مثير. يلا بعد من ما ماخذ عليك الله؟ ليش ما بين بركة؟ ها شوف راسي شلون صاير. ها بنات ليش ما بين بركة؟ التيم ترديا هذني هم يردن. ما عندي خلصت. شا وين كنت؟ مو صحت كان من ساعة قلت لك يا هي تريد يا هي تريد. ذني حصة اثير، هذا معسل اثير وهاي كيكاية وهاي كاكاو. شا وين كنتن؟ تبكين علي من تبكين؟ العصر اشتريك. هاي ذني ليش؟ هاي شايلك. اي؟ اثير. اثير ما يشرب بيبسي، مو زين على كلياته. اثير ما يشرب بيبسي يمه، عيفينا ما تبي. لا ذني الاثير، ها شاي، ذني مالات اثير. خليه يمي. لا تعطينا بيبسي يمه، ما يشرب بيبسي اثير. ما ذني لك. والبيبسي ها؟ الحلويات ذني الاثير. هي بس البيبسي. البيبسي لا، اي بس شو اسمه بشاشين ما اخذ بيبسي ولك.